قدامنا. احنا وصلنا. هذه هي ريبة الفتح اللي كنعاودك عليها مسعوده. وهاد ولادنا، هادو اهلنا وناسنا، جاو يشرفونا وينورونا اليوم. مرحبا بهم. مرحبا بكم، مرحبا، نهار كبير، اهلا وسهلا، مرحبا بكم اليوم في شله. شله مدينة كبيرة كما كتشوفوا، تبنات هذه 6 ديال القرون قبل الميلاد، دازوا منا حضارات واقوام كثيره. غادي نديكم معايا في سفر عبر التاريخ. مرحبا بكم في نوستالجيا شله، عاطفة الامس. مرحبا، مرحبا بكم. مرحبا بكم العزاز، تفضلوا معنا. وجيت لسالا كولونيا او شالا 25 سنة في الميلاد. في عهد يوما الثاني كان واحد من الرجال الكتار اللي رافقوه. ولكن باش نتعرفوا على التاريخ ديال شله مزيان ونعرفوا علاش كاينه اثار رومانية في شله، تفضلوا معنا. مرحبا بكم. مانيري مانيري. قال لكم بلاتي باللاتينيه. قبل ما نبداو السفر ديالنا عشنا نرجعوا شوية قبل العهد يوبا الاول. يوبا الاول الملك الامازيغي اللي حكم المغرب القديم. المغرب ذاك الوقت كان هضري، مالك؟ يوليوس قيصر، يوليوس مالو؟ فينا هو؟ جاي يوليوس قيصر، جاي هو والجيش ديالو ناوي على الشر. سيري سيري دغيا، قولي عليهم باش يوجدوا راسهم. سير، خاصك تمشي معايا، راه لقاوك هنا ما غاديش يرحموك. فين غادي نمشي معاك؟ سيري عند يوبا، قول له راه القيصر غادي يدخل دابا. سيري دغيا. ما نقدرش نخليك بوحدك. ما ديهاش فيها انا، خصك تفكري الامة ديالنا. سيري سيري. فين غادا تخبعي؟ انا غنتخبى في الغابه. سيري دغيا، تخبي بين الشجر. واخ. ديالنا شي حاجة كبيرة غادا توقع. اجيو معنا نشوفوا شنو غادي يوقع. تفضلوا معنا نكملوا هذه الرحلة، يمكن نعرفوا شنو غيوقع. Vamos. مرحبا بكم، مرحبا. هكذا شرفتونا. مرحبا. اش اش لاباس، هذا راه خاصو نفكروه. سي فين كاينه الزروقه تما. سير، هاد ما غيوقع شنو قلت. سول على يوبا نعدوا ليه. مرحبا بكم. مرحبا بكم، نهار كبير هذا. Buona fortuna. السلام عليكم، تفضلوا ما تسمعوش، شلا قدر كل شيء. تفضلوا. خلاص، تفضلوا معنا، تفضلوا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. خليكم هنا باش تشوفوا مزيان. تفضلوا معنا. تفضلوا، دخلوا لداخل. لا لا لا. دخلوا لداخل، خليكم هنا. مرحبا بكم. سيري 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 سيري. مرحبا. تفضلوا، مرحبا ناس اللي حاكم المملكة النوميديه الكبيرة اللي المغرب القديم كان جزء منها. وكما شفتوا قبيلة في هذا النهار شي حاجة. مالي. مالي. لا، ما غاديش نعاودوا للناس، غنخليهم يشوفوا شنو غادي يوقع. عندك معنا، شوفوا. الضربة ديالك خاصها تكون قاصحه. هز راسك. رحلة سعيدة. غتموت. نزل عندك. هادشي ما كيتنساش، حيت اول مرة عندك شي بخير السيف. يوبا انا معاك بصح، انت باقي صغير شوية على هادشي وخصو الوقت. ولد نفسه هو اللي ملك ديال نوميديا. مولاي، اش كاين؟ يوليوس قيصر مع الفرقة الخاصة ديالو وجاي باغي يشوف. شنو بغا هذا عاوتاني؟ والفيلق اللي جا به كبير بزاف. كيفاش؟ مع بزاف ديال الجنود، وباينه نيتو ما صافياش. يمكن يكون خير. انت جا الخير مع هاد الرومان؟ ما كاين غير خير. يوبا، يوبا، شحال وانا كنتسنى نتلاقاك، وعارف بلي انت فرحان باش تلاقاني. اشنو بغا يوليوس قيصر؟ بلاتي. هو. هذا. تبارك الله، مزيان. كان خصك مازال تولي صحيح. شوفوا، بعيد بعيد بزاف. اش تولي بحال قلت لك؟ اشنو جاي دير هنا؟ انت عارفني مزيان اليوم شنو جاي دير هنا. وعارف مزيان شحال كتعجبني هاد الارض. قلت لك يا يوليوس، ما عمرك تحلم بهاد الارض. يومي غادي نفوز. قلت لك ما عمرك تحلم بنوميديا مع حتى حد. عمرك غادي نوصل لها برا. دابا نشوف سينيور. سلام سلام. ايوا ما مكتوبش هادشي قبيله. سلام. قول. المخرج قال لي انا لا نتكلم نقتل بوبا. ماشي في الوقت نقتل بوبا، راه قبيله هو كيتقاتل وفي الاخر انتحر. يلاه يسير، يلا نمشيو دابا من هنا، يلا نمشيو من هنا. سير يقدر تلحقوا نقتلوا في الطريق ديك الساعه. تقول عطاني اللعبة سارية، انا استنى لا قلت ما الشجر حيد وتسنى بوبا راسك. ماشي هنا، هنا غيرك. العيالات. سلام. القانون الروماني كيمنع النساء من الطبقه العليا والمتوسطه من المصارعه. عاد دابا شويه صدقوا عليك في الجيش شويه. تفضلوا، مرحبا بكم، نورتوا الشارع. حامل الشارع عبر معاكم. الصوت الصوت. الله يتعلم ديال الصوت. تفضلوا سيادة، قربوا عندي، قربوا عندنا. مرحبا، خليكم بالقطع على كتبان. مرحبا عندنا، تفضلوا مثلا تيسع. تفضل تفضل، مرحبا بكم. تفضلوا الناس حلوة، اجوا عندنا لهنا. مرحبا. باش كنلقاو في شالة مجموعة من المآثر بالطراز الروماني القديم. وفي هذه الغابه ديالنا، في هذه الغابه اللي دايره بكم، كانوا الناس ديال شله القدام كيرعاو الفيال. ديال ايه، الفيل كان هنايا في شله، وكانوا الناس القدام كيوظفوه وكيقدروه وكانوا القوس حتى في العمله ديالهم. غير هو سيادنا، نوميديا بقات محافظة على التمازيغ ديالها، ولكن الثقافة الرومانية كانت حاضرة بقوة في الماكلة، في اللباس، في التقاليد، في كل شيء، وحتى السوق. وحتى السوق كان نوميدي روماني في نفس الوقت، يعني كانت فيه السلعه ديال روما وكانت فيه السلعه الامازيغ. أتواب روما، مرحبا يا لنا، تفضلي، عندنا جميع الشكل. رحمة الله العظيم الكوتنا. ايوا هذا هو السوق ديالنا، معروف في العالم بالتنوع ديالو. سيادنا مرحبا، والله تفضل معنا. السوق هذا. تقديشي عندهم تقديشي. لا شارت لي كاميرا، ها هو علي خدام معايا باش نصور لكم دابا هاد الكاميرا، باش نصور لكم الفيديو كامل. تخطف ومازال صغير، مشى كبر وتربى في روما. فاش دار 20 عام ولا الملك ديال نوميديا، البلد ديالو الاصلي، يعني رجع للبلاد. الملك يوبا الثاني كان كاتب كبير ورحاله وكان معروف. صافي، قررتي ولا على؟ قررنا هادشي، قررنا حنا بجوج، وهاد السمية هادي هي اللي غادي تعبر على الحب ديالنا وعلى طموحاتنا. كليوباترا سيلينا، كليوباترا الزوينة. يوبا الحبيب ديالي. باتليموس حكموها غير الابطال الاحرار. مولاي الملك، مولاتي الملكة، الرسالة وصلت. الملك أوكتافيوس إمبراطور روما غيتعصب بزاف ملي غيعرفكم مصممين أنكم تسميو ولدكم باطليموس. اسمع، غادي نسميوها وما غاديش نبدلوها، واخا حنا عارفين علاش ما بغيناش نسميو هاد السمية بالضبط، حيت هاد السمية هادي هي اللي لايقة. كليوباترا يا شهرزاد هذا الزمان، ردي على حبي بلا كتمان. جئتك بالمعري والمتنبي لتقبلي، وإن كان واجبا فالبحت لي هو أيضا لك، فاضحكي أو أهركي. أنا حالة فعلا لها يرثى. مرحبا ونهار كبير، ناس شاله منورين شاله. نمشيو للحرب دابا، نخرجوا في الحرب. الف مرحبا ونهار كبير. شوية عليكم، ردوا البال كما قال لكم بوبو. كيفاش؟ شكون نتوما؟ الرومان؟ هادشي ما كاينش حتى انا. غنمشي بحال عييت انا من هادشي. سيادنا هاد المرحلة هادي. ميلا، غتسمح لي، هذه المرة انا اللي غادي نقاطعك لان الوقت ديالك دابا. سيادنا، مرحبا بكم، مرحبا مرحبا، ونهار كبير هذا، شرفتونا. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا والف مرحبا. سيادنا، حنا دابا كنتواجدوا فوق ودور المني والموقع سور خماسي الأطلق فيه 20 برج وثلاثة ديال الدول. سيادنا، هاد العهد الملكي، هاد العهد اللي حنا فيه، داو الاحتفالات بعيد المولد النبوي الشريف. لاول مرة سنة 691 هجرية، اي سنة 1292 ميلادية، مع مولانا يوسف بن يعقوب. ومن ذيك الوقت والاحتفال كاين ديما بعيد المولد النبوي الشريف الى يومنا هذا. سيادنا شوفوا فين حنا وفين كنتمشاو غير بشوية علينا، ردوا بالكم وفين كتحطوا رجليكم غير بشوية علينا. مرحبا، الف مرحبا، شرفتونا. يدخلنا غير بشوية علينا، غير بشوية علينا، شوية علينا، غير بشويه. مرحبا بكم وشرفتونا. مرحبا بكم، مرحبا، مرحبا بالحضارة المغربية. تفضلوا، مرحبا. تفضلوا معنا. مرحبا. مرحبا والف مرحبا. احبابنا، اجي واش تشوفوا الاحتفالات المغربية ديالنا، اجي قربوا عندنا. مرحبا. نهار كبير هذا صورنا هنا عاوتاني كتوعى الصغير، مازال تخاف من حضارة الحضاره. غير عن لسان الدين بن الخطيب الاندلسي، واحد الراجل اللي كيعشق المغرب، كيعشقو بزاف وديما كيمشي ولكن كيعاود يجي ليه ديما. وهنا سيادنا بالضبط فين كان كيلقي قدام الناس الشعر. مرحبا بكم. مرحبا بكم عند لسان الدين بن الخطيب الاندلسي. في ليال كتمت سر الهوى بالدجى لولا شموس الغرر، مال نجم الكأس فيها وهوى مستقيم السير سعد الأثر، حين لذ النوم شيئا أو كما هجم الصبح هجوم الحرس. يعني أزيد عشقا إذا نتوب لله، عشقي لمن يبقى. القلب القلب الحال يمشي على حاله، نزهة مع الغزال نبي وصاله. يا رب خلي الحال يمشي على حاله. قام الحوش والندى كبر عليها. سيادنا نزربوا شي شويه، اجي مرحبا بكم، قربوا قربوا. قربوا عليها. مرحبا، اهلا اهلا اهلا، الله يعافيك. اكي دايرين لاباس؟ الحمد لله. يلا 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 يلا. ديالو شمس الصحة غير هنا في شاملة، وبالضبط في المقبرة الليلية. إلا كان ممكن وسمحتوا غندخلوا غير شوية نحترموا حرمة المقابر. تفضلوا معنا، تفضلوا، مرحبا. الله. الله الله الله. الله الله. الله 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 يا الله الله يا مولانا. واجعلي روحا عليهم جمالا. الله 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 يا مولانا. الله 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 بفضلك كل. الله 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 يا مولانا. الله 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 بفضلك كل. الله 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 يا مولانا. الله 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 بفضلك كل. الله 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 بفضلك. تفضل، مرحبا. من بعد مولانا ابي الحسن المريني ولا الحكم الابن ديالو مولانا ابو عناد، ومن بعد منه الابن ديالو الثاني مولانا عبد العزيز. مولانا عبد العزيز مكنى بابي فاس، كان كيتعتبر من سلاطين المغرب العظام، كان كيهتم بزاف بالعلماء وفي عهده ازدهر العلم. كان كيساند المظلومين وكيعاونهم بزاف، وخصوصا اهل الاندلس. مرحبا بكم. مرحبا بكم عند مولانا عبد العزيز. كبير كان المغرب طلب الحماية ديالنا ولقاها وما عمرنا غنسلموه. لسان الدين. قالوا لي بغيتيني يا ولد. نعم، واش انت مرتاح معنا هنا؟ هو جلاله بحال هو البلاد فيها شي حاجة بشكل. بلاد الشرفة اللي دخلها تسلم من هواها ما يسلم. انا كنحس براسي مرتاح من النهار من غرناطة. لسان الدين، انت جيتي للمغرب والمغرب بلادك ووسط اهلك وناسك، ما عمرنا غنسلمك. الله يطول عمرك اخويا. لسان الدين. نعم مولاي. ناس غاليين. نورتني يا خير زائرتي، أما خشيت من الحراس في الطرق؟ من يركب البحر لا يخشى من الغرق. هذه أحاديث ملفقة موضوعة قد أتت من كل ما نعشق سواكم والسلام، ما نعشق سواكم والسلام. يا أهل الفضائل، يا أهل الفضائل، أنتم الوسائل، أنتم الوسائل، وفيكم مسائل يا كرام، وفيكم مسائل يا كرام. يا مولاي. مولاي السلطان، وفد السلطان الغني بالله. خليهم يدخلوا. سيدي السلطان الغني بالله، نتمنى تعاونوه باش يرد الجزيرة الخضراء من يد القشتاليين. الشاريين طغاو، زادوا اكثر من اللازم. بالنسبة للسلطان، بلي سلطان المغرب موافق. مولاي، اخواننا وخوتنا المسلمين في الاندلس محتاجين لينا وخايفين من الهجوم ديال ملك قشتالة، وفضلهم خرجوا المدن وبعدوا من هذا الشيء كامل باش يمنعها من الاستعمار. تاخذ من مكناس عاصمة وشيد قصر مكناس الكبير وبزاف الحدائق وبعض البوابات. بنى اكثر من 40 كيلومتر من الاسوار باش يحمي المدينة من العدو، وبنى بزاف ديال المساجد. السلطان مولاي اسماعيل العلوي هو اللي رجع او هو اللي حرر طنجه من يد الانجليز. تلاقاو في تاريخ جديد، تاريخ حضارة قوية، حضارة ديال الملوك العلويين اللي بداو مع المؤسس ديال الدولة العلوية مولاي علي الشريف، وصولا الى ملكنا الحبيب محمد السادس الله ينصرو. شكرا، شرفتونا. كنقولوا لكم غير ما بقيناش فيكم وتصبحوا على خير. شكرا، تلاقاو مرة اخرى. شكرا، شكرا، تصبحوا على خير. مرحبا. الهروي. شكون هو هذا معاك انا؟ مع من جاي؟ انا هذاك المخرج قال لي جي نسقسي هذاك بوبا. يوبا، سميتو يوبا. ومازال الحال، حتى الحقبة ديالك باقي ما وصلاتش. جيت على الحق. جيتي بكري على الحقبة ديالك، غادي تستنى مع الناس. انا غير غتوصل الحقبة ديالك غنخمسك فيه. يلا. غنديك هاك، وعندك تفلق شي واحد ولا تمشي. يلا حبيبي حبيبي. الهروي. تفضلوا واقيلا. بلاتي بلاتي.